تعالوا نتمشى كده تحت في كنت هقع. ممكن تلاقي فيها ساعات بيعرضوا افلام عربي، مش عارف بقى في السينمات دي ولا لا، بس في افلام عربي هنا بتنزل، يعني مثلا تحس واخد شكل سهم كده او سفينه، يعني بس شكلها حلو. بصوا المباني شكلها حلو ازاي، كلها هتلاقي عمارات، ودي المدينه الوحيده تقريبا اللي في هولندا فيها العمارات بالشكل الكبير ده. دي كانت تجربتنا داخل البيوت المكعبه من جوه. تعالوا بقى نروح لمكان جديد. اللي احنا ماشيين عليها دي سفينه مركونه عليها الرافعات دي. اهلا بيك في المدينه رقم 2 في الدوله رقم 1 من رحلتنا حول العالم. في الفيديو ده مختلف شويه، لان المدينه اللي انا فيها دلوقتي دمرها الالمان وبناها الهولنديين من البدايه في الحرب العالميه الثانيه. فيها اكبر ميناء في اوروبا. اهلا بيكم في روتردام. اهلا بيكم في مدينه جديده في روتردام. دي بصراحه يا جماعه انا بقالي هنا يعني عايش تقريبا 3 سنين، اول مره ازور روتردام، وقلت ازورها معاكم كده بحيث نشوف نستكشفها سوا. انا ما اعرفش اي حاجه هنا خالص، يعني انا كل اللي شفته حاجات كده خفيفه، بس ما اعرفش اي حاجه، وقلت اخد المغامره معاكم ونستكشف احنا كلنا سوا مع بعض كده. هنمشي ازاي مش عارف، هنروح فين برضو مش عارف، ولكن خلينا نقول يعني نجرب، مش هنخسر حاجه. احنا هنعتمد بعد كده في فيديوهاتنا او في الفلوجز كلها اللي جايه على الفكره دي، اللي هو احنا مش عارفين، احنا هنروح مدينه جديده، مره من اختياري مره من اختياركم، زي ما قلت الفيديو اللي فات. اكتب في الكومنت المدينه اللي انت عايزها ايه، مره من عندك مره من عندي، وننزل ونشوف، هنكتشف نلف وخلاص، وزي ما رجلنا تودينا يعني هنجرب. اول حاجه لاحظتها لما خرجت من محطه القطر ان السنتر، انا تقريبا رايح ناحيه السنتر، بس محطه القطر نفسها جميله قوي. بص شكلها عامل ازاي من بره، تحس واخد شكل سهم كده او سفينه، يعني بس شكلها حلو يعني. وانا اقول لكم فكره السفينه دي ليه، يعني انا شايفها سفينه او بعتقد انها ممكن تكون سفينه، ولكن هقول لكم ليه كمان شويه. فتابع الفيديو دوت، هتلاقي فيه معلومات تاريخيه حلوه، بجانب ان هي يعني مدينه جميله الواحد يزورها ويستمتع بيها ويلفها. مدينه حلوه قوي. فبص المنظر شكلها كده. التمثال ده بتاع حد انا مش عارف هو مين. يلا بينا نكمل. نعدي الطريق. ايه قصه بقى روتردام وجات منين والتسميه؟ نفس اللي احنا قلناه المره اللي فاتت في امستردام هنعمله المره دي برضو. هنعرف تفاصيل كتير عن روتردام ونشوف منين القصه بتاعتها جايه ورايحه فين والحاجات دي كلها. بس يعني بدايه كده هي بدايه مبشره حلوه، حاسس ان انا مبسوط وانا ماشي. ليه؟ لان هي مدينه جديده، هنعرف برضو قصتها ليه كمان شويه. مش واخده الطابع الهولندي اللي هو زي مثلا امستردام كده فيها المعمار القديم بتاع هولندا. لا، روتردام مختلفه. روتردام فيها الطابع شويه حديث، المباني جديده. يعني وانا ماشي دلوقتي شفت حته مبنى رهيب، هقرب منه واوريكم. وليه بقى الكلام ده حصل هنعرف، بس الاول خلينا نلف كده ونشوف. انا خارج من السنتر والله ما عارف انا رايح فين، بس يعني خلينا اوريكم معايا انا ماشي ازاي. يعني عشان احنا تقريبا النهارده اجازه عيد الفصح، كل سنه واخواتنا الاقباط طيبين وبخير. فتلاقي ان ممكن يكون زحمه شويه، ولكن هنشوف مع بعض. عاده يعني الناس بتعمل ايه في الاوقات دي؟ ممكن يطلعوا يقعدوا في الخضار، يعني يستمتعوا شم النسيم بقى زي عندنا في مصر. خصوصا ان النهارده الحمد لله الجو مشمس وجميل، يعني الجو حلو قوي. خليني بس اقف هنا ثواني اوريكم شكل المباني دي. بص بقى شكل المبنى ده، حسه زجزاج كده، هقرب كده اوريه لكم. شكل المباني هنا جميل قوي، بص زجزاج. بصوا شكل المباني عامله ازاي، تحسها واخده طابع زجزاج كده اللي هو شكلها حلو. بص بقى محطه القطر من هنا عامله ازاي، تحسها فعلا سفينه، انا ما كدبتش، تحسها واخده حته سفينه كده وطالعه لفوق. يلا بينا نكمل. اول حاجه نروحها في اي مدينه طبيعي هنروح السنتر، نشوف الدنيا في السنتر فيها ايه، وبعد كده من هناك ناخد جوله بقى في المعالم بتاعه المدينه. انا عارف حاجات، في حاجات انا مش عارفها، فيعني زي ما قلت هنتمشى كده ونشوف مع بعض الدنيا بتاعتنا ان شاء الله رايحه على فين. دي سينما، دي من اكبر السينمات تقريبا الفرنسويه، دي جنب محطة القطر على طول. غالبا بيتعرض فيها افلام كتير، يعني ممكن تلاقي فيها ساعات بيعرضوا افلام عربي، مش عارف بقى في السينمات دي ولا لا، بس في افلام عربي هنا بتنزل. يعني مثلا افلام العيد اللي كانت في مصر نزلت هنا هولندا في كذا سينما، بس انا بصراحة مش بحب احضرهم في السينمات، فما مش انترستد قوي ان انا ادخل، فمش عارف هما بيتعرضوا في انهي سينما بصراحة. بس دي يعني عموما المكان دي سينما فرنسيه، بس من اكبر السينمات الموجوده في اوروبا. ايفن حتى عندهم موبايل ابلكيشن واحد ممكن يتفرج عليه. بص بقى المكان ده، تعدي كده تلاقي دي زي ساحه كده، الناس هنا قاعده تلعب، دي ساحه جميله. هنتمشى كده جوه نشوف ايه الدنيا، نايم واللي قاعد بيلعب واللي قاعد عادي والعيال بتلعب وكلام من ده. يعني مكان حلو، يبدو ان هنستمتع ان شاء الله في الفلوج ده. يعني انا ما جيتهاش قبل كده، بس ان شاء الله شكلنا هنستمتع. روتردام ماركت، روتردام ميك ات هابن، دي كلها الناس قاعده هنا بتلعب. سيبكم من دول، ده عيال صغيره بتلعب. خلينا نرجع نروح السنتر من هناك كده
هندخل هنا كده نشوف الدنيا ايه في السنتر يعني. خلينا اديكم كم معلومه كده عن روتردام. اول معلومه، روتردام هي مدينه تاني اكبر مدينه هولنديه بعد امستردام. هيبقى رقم 1 امستردام، رقم 2 هي روتردام. دي تاني اكبر مدينه من حيث المساحه. فيها نسبه المسلمين كبيره قوي، يمكن دي اكبر جاليه مسلمه عايشه في هولندا بتكون تقريبا في روتردام. خصوصا المغاربه، اخواتنا المغاربه تحياتنا ليهم يعني. دي اكبر مدينه برضو في هولندا موجود فيها مساجد هنا يعني ما شاء الله. سواء بقى مغاربه او اتراك، في هنا مساجد كتير. الواحد ممكن يجي يعني يعيش هنا الشعائر الاسلاميه من غير ما يكون في اي مشاكل خالص. المدينه هنا كبيره فعلا. لو انا فاكر صح، عمده المدينه هو رئيس البلديه مسلم تقريبا، مغربي برضو، مش فاكر كان هنا ولا في دين هاج. فالواحد لما يجي هنا، خصوصا لو مثلا حد اخواتنا المحجبات او كده، عادي الموضوع. هتلاقي هنا محجبات كتير جدا ماشيين بيستمتعوا وبيشوفوا وبيعملوا، محدش بيضايقهم، لان هي اصلا مدينه معظم اللي ساكنين فيها مسلمين، فالحمد لله يعني. خلينا اوريكم بقى المكان ده. انا ماشي، ده اتش اف سي، ده كافيه تقريبا فراخ، ده زي كنتاكي كده يعني. انتوا شايفين كده معانا، ده تقريبا السنتر. هتلاقي فيه برضه زي السنتر اللي كان هناك في امستردام لو انتوا فاكرين. هتلاقي برضه فيه معظم البراندات، محلات اكل، الكلام ده كله. انا بصراحه مستمتع بالمشي، الجو جميل، الدنيا حلوه هنا، مفيش اي حاجه. فغالبا هناخد المسار ده في الوش كده، ممكن نروح لحد قدام نشوف دي ايه ونرجع. غالبا دي حاجه تبع القصور الملكيه، ممكن هنروح نشوف. انا شايف ان هي ملكيه، احنا نروح نجرب. ممكن تكون بقى كاتدرائيه مثلا، كنيسه او حاجه، مش عارف. بس من وجهه نظري يا اما متحف قبل ما اروح يعني اشوف، انا بصراحه مش عارف. فيا اما متحف، يا اما كاتدرائيه، يا اما حاجه تبع القصور الملكيه، هم اللي بياخدوا الشكل ده، او مول بقى يعني. بصوا الزحمه، الدنيا زحمه موت هنا. تلاقيهم كلهم قاعدين بره يعني. الهولنديين عندهم طبع كده حلو. الشمس بتيجي لان الشمس هنا ما بتجيش كتير، فما بيكون في شويه شمس تلاقيهم كلهم خرجوا قاعدين بره. حتى اللي بيروح ياكلوا مثلا في مطعم، يروحوا يقعدوا في كافيه بتاع، لازم يقعدوا في الشارع بقى، ما بيصدقوا يلاقوا شويه شمس كده. بيعرفوا بيحبوا الشمس قوي. لما حتى معظمهم ممكن ياخد اجازه عشان في شمس يعني. مثلا التاكسي يقول لك النهارده في او بكره في شمس، تلاقوا كلهم ضاربين اجازات عشان بس يخرجوا يقعدوا في الجنينه، يقعدوا قدام البيت شويه شمس. يبدو ان احنا ما اخطأناش. ده المبنى بس شكله حلو يعني. انا مش ممكن يكون اوتيل، والله ممكن، ليه لا. بس انا شايف عليه علم الاتحاد الاوروبي فوق، علم الاتحاد الاوروبي موجود، وعلم هولندا، وده علم ايه مش باين، تقريبا نيجيريا، اخضر ابيض اخضر، ده تقريبا نيجيريا. مش عارف ده مبنى ايه بصراحه. بس في اتوبيسات واقفه حتى قدام الباب كده. انا مش عارف لو في يافطه او حاجه اقراها، مش باين اي حاجه يعني. بس ماشي، خلينا نشوف. هو في حاجه فوق مكتوبه بس انا مش عارف اجيبها بصراحه. ما علينا، خلينا نشوف كده ايه الدنيا. وراها عماره كبيره قوي. هنا المباني في روتردام جميله، الواحد هيمشي يستمتع. واخده المعمار بتاعها واخد الشكل اللي هو الحديث، مش الشكل القديم خالص. معظم روتردام هتلاقي فيها عمارات بقى، حتى ايفن العمارات بقى شكلها جديد. الهوتيلز والحاجات دي كلها شكلها بتبقى جديد. ده ليه هنعرف كمان شويه. انا بس في تمثال معين عايز اروح هناك واصور من عنده واحكي لكم القصه كلها، قصه التمثال ده وجاي منين وايه الفكره وليه بقت روتردام بالشكل ده اللي هي عليه دلوقتي. فانا عايز اروح لحد التمثال ده ونصور من هناك لانه شكله جميل قوي. خلينا نشوف. خلينا نشوف كده السنتر بيتكلم على ايه. نروح هنا نلف شويه في السنتر، بعد كده نطلع على التمثال ان شاء الله ما يكونش بعيد. رجعنا تاني عند السنتر. خلينا بقى ناخد جولتنا من هنا. هنمشي في الاتجاه ده كده ونشوف الكلام على ايه. بس يبدو كده، بص الدنيا زحمه. فاكرين اللي كنت قلت لكم عليها في امستردام، اللي هنا تدوس كده على الميه وتنزل ميه وتملى ميه، برضه معاك ازازه. نفس الفكره هنا برضه، نفس الفكره. تلاقي تقريبا في معظم مدن هولندا بيكونوا فيهم نفس الحاجه كده. تلاقي الميه ببلاش، فبيحاولوا ان هم كل مدينه كده بيحطوا حنفيات، انت معاك ازازه املى واشرب، مش لازم تشتري جديد. وميه نظيفه، ميه حلوه. خليني اوريكم السنتر معايا، خليكم تمشوا معايا في الشوارع كده يعني. احسن ان انتوا تتمشوا معايا وتشوفوا الشارع، بحيث ان انت لو ما جيتش قبل كده يبقى انت اتليست مشيت وشفت. في كل البراندات زي ما قلنا تلاقيها موجوده هنا في السنتر. السنتر دايما زحمه كده، مش خصوصا بقى زي ما قلت ان هو في الاول الفيديو ان هو عشان اجازه وكده، فتلاقي الدنيا زحمه. وبعدين خصوصا برضو حته ان احنا في الصيف او الربيع يعني، فالصيف دخل لطيف يعني. السنتر بتاعها لذيذ، مش وحش وكبير يعني. في مدن ما انا كنت بروح ازورها عادي مجرد ان هي سياحه، كنت بحب الف فيها بس كده قبل ما ابدا فكره التصوير وكده، كانت بتبقى اصغر يعني. السنتر بتاعها اصغر من هنا بكتير. فلا ده سنتر يعني ما شاء الله. طبعا يليق المدينه كبيره فعلا، المدينه مش صغيره. ولكن خلينا نشوف. احنا وصلنا عند مكان يعني زحمه اكتر
من الاول. كل البراندات موجوده، طول ما انت ماشي هنا هتلاقي براند بقى، تلاقي فيه اكل، فيه هدوم، محلات جبنه. ان شاء الله لو قابلنا اي محل جبنه ندخل وندوق برضه. في نوع من الجبنه اسمه خوده او بالانجليزي جوده، ده المشهور بيه، ده اللي بيكون مشهور بيه هولندا. ودي مدينه هلو مدينه خوده دي كنت بقول لكم فيها، بتاعت دي اشهر مدينه بتعمل جبنه. ان شاء الله هنصورها في فيديو من الفيديوهات اللي جايه. ده في سنتر تحت، ده لسه السنتر كان مكمل معانا لتحت. بص حتى تلاقي الشكل من بره جميل قوي. بص من تحت دي كلها براندات برضو لسه تحت يعني. واضح ان زي ما قلت السنتر كبير قوي. الناس تطلع من هنا، بص تطلع كده، دي كلها براندات. ويبدو ان لسه تحت الناحيه الثانيه لان في نفق، فشكل كده يعني هنطول جوه واحنا راجعين نعدي من عليه. بس خلينا ايه نشوف العجل الاول. ما علينا، لا ما اقصدش. خلينا ايه نروح نشوف عند التمثال كده اللي انا كنت بكلمكم عليه، هو قريب مش بعيد. وبعدين عايزين نروح المينا، لازم نتكلم طبعا عن المينا بتاع روتردام، فخلينا نشوف. بس الترام طبعا زي ما احنا عارفين في الرصيف بتاعنا طريق العجل، وملناش دعوه بطريق العجل ونمشيش عليه علشان ما نتخبطش. بعد كده طريق الترام، طريق العربيات، والعكس برضو من ناحيه هناك ثابت معانا في كل مكان هنروحه. ده نفس النظام يعني، ابعد عن طريق العجل. والله الجو لطيف يعني، والله الجو لطيف وجميل، خصوصا ان الشمس طالعه وهي مدينه يعني تحس ان انت ماشي في مدينه حديثه كده، بخلاف مثلا لو انت رحت امستردام او رحت اي مدينه تانية المباني قديمه والمعمار القديم. هنا المباني كلها جديده. هقف بس في حته هنا كده اوريكم. بصوا المباني شكلها حلو ازاي، كلها هتلاقي عمارات. ودي المدينه الوحيده تقريبا اللي في هولندا فيها العمارات بالشكل الكبير ده. طبعا هتلاقي فيه عجل، مكان ما تمشي هتلاقي فيه عجل، مكان ما تمشي فيه عجل. ايه التمثال الجميل ده. خلينا نشوف. مش فاهم الفكره من التمثال بصراحه، بس يعني ممكن اسيرش واقول لكم يعني. بس الفكره ان هي كلها براميل، ناس كده بشكل معين، يا اما بقى بيقعوا من البراميل او بيتسلقوا البراميل مش عارف. بس هو عامه شكله ملفت يعني، شكله جميل. خلي التمثال ورانا ونمشي. ده شكل التمثال. انا بقى احكي لكم قصه التمثال ده، بس نقف بعيد كده عشان في ناس. زي ما قلت لكم من الاول، انا كان في كده كام معلومه كنت عايز اشاركها معاكم. رقم واحد، التمثال ده بيرمز لايه؟ اولا التمثال ده ايقوني بالنسبه لهم جدا، لان جاء وقت الحرب العالميه الثانيه جت المانيا دخلت او دمرت وسط البلد كله بتاع روتردام، ما سابتش مكان فيه سليم. عشان كده قلت لكم انا هحكي لكم قصه المباني دي. المباني هنا ليه؟ لان كل ده كان اتدمر في الحرب العالميه الثانيه. المانيا دخلت نسفتها حرفيا بالصواريخ والدبابات، دمرت المدينه كلها، دمرت سنتر المدينه. عشان كده هتلاقي الراجل في التمثال ده عامل ايده لفوق كده ووشه زعلان وكانه بيصد الصواريخ اللي نازله عليه، وقلبه كده متاكل، هو قلبه مش موجود. ده بيدل ان هم دمروا السنتر كله بتاع المدينه. وقتها طبعا سكان روتردام اتهجروا ومشيوا ومبقاش حد موجود. بس بعدها بفتره قال لك لا، احنا هنرجع ونعمرها تاني وهنبنيها بقى على النظام الحديث. عشان كده تلاقيها كلها عمارات، بخلاف هولندا كلها. هولندا كلها لسه كلها فيها المباني القديمه اللي انتوا شفتوه، زي ما انتوا شفتوا كده في الفيديو اللي فات بتاع امستردام، كلها مباني اللي هي الهرميه ديت وضيقه وفيها قصص يعني. فجم قال لك لا، احنا مش هنرجعها تاني حتى على المعمار القديم، احنا هنعملها على المعمار الجديد. وبداوا يبنوها وبنوها كلها من اول وجديد، كلها بقى على النظام الحديث. عشان كده روتردام بالنسبه لهم مكان مهم جدا، بيميز او بيقول لك الهولنديين بيقولوا احنا هنا، احنا اللي عملنا ده بنفسنا بعد ما كان اتدمر وبعد. عشان كده التمثال ده بالنسبه لهم مهم جدا، بيقول لهم المعاناه الحاجه اللي هم عاشوها، وعشان كده هم يعني بعملوا التمثال ده. التمثال ده يعني جميل، لو قربت منه وركزت في التفاصيل هو جميل قوي. مش عايز اقرب هناك عشان في ناس كتير واقفه بتصور وناس واقفه بترقص، زي ما يكون في اكتيفيتي كده. انا مش عايز اضايق حد، في نفس الوقت مش عايز اي حاجه تطلع في الفيديو يعني. فانا بحاول على قد ما اقدر ابعد واحكي لكم القصه وفي نفس الوقت تشوفوه. دي قصه روتردام منين بداوا من الصفر خالص، كانش في اي حاجه، لان المانيا كانت دمرتها كلها، رجعوا بنوها تاني وعملوها من اول وجديد. ماشي، خلينا بقى احكي لكم كمان قصه من تحت. يلا بينا. المكان ده اسمه المينا القديم.
حاليا في مينا جديد، مش عارف اذا كنا نعرف نروح لحد هناك ولا لا، بس ده المينا القديم. قصه المينا القديم ده زي ما قلت لك، روتردام هي تاني اكبر مدينه في هولندا، بس روتردام موجوده مكانها في الخريطه على البحر. فلحد سنه 2004 كان مينا روتردام هو يعتبر اكبر مينا في العالم. حاليا طبعا الصين خدت اللقب، الصين ما بتسيبش حد في حاله فالصين خدتها، ولكن روتردام فضلت اكبر مينا في اوروبا. اي حاجه داخله لاوروبا عن طريق البحر لازم تيجي عن طريق مينا روتردام. فبالنسبه لهم دي مدينه برضو مهمه جدا كموقع استراتيجي، وكاللي حصل فيها قبل كده وان هم بنوها، فبيعتزوا جدا بنفسهم في ان هم عملوا المدينه دي من اول وجديد، عشان كده بيحبوها قوي. اما جت الصين بقى خدت اللقب، فضل روتردام اكبر مينا في اوروبا. اي حاجه بتدخل في اوروبا عن طريق البحر بتيجي، وبتكلم على وسط اوروبا، بتيجي عن طريق المينا روتردام ده. زي ما انتم شايفين ده المينا القديم، بس طبعا هم دلوقتي كبر، يعني دلوقتي دي كلها مراكب، اعتقد بيستخدموها في حاجات تانية. ده المكان اهو عند التمثال بالظبط. دي كده باختصار قصه مينا روتردام وايه الفكره بتاعته. خلينا نكمل في خريطه هنا، تعالوا نشوفها. الخريطه دي كده بتوضح المينا كله بتاع روتردام ماشي منين، وايه التفاصيل بتاعته، وايه الدخلات، يعني مثلا الناس هنا بتقف فين وتروح منين. دي خريطه كده توضيحيه عن المينا كلها. فيعني ده شكل المدينه كده، او شكل المينا كلهم عاملين رسمه توضيحيه. تلاقي هنا بيقول لك تحجز تاكسي. التاكسي ده هتاخد فيه لفه في المينا كده زي ما انت شايف، هتعدي على النقط دي كلها. فيعني تبقى اكتيفيتي حلوه لو حد يعني انترستد ان هو يجرب. بيحجزها ده QR كود عشان تحجز في الابلكيشن، وممكن تحجز من على الويب سايت بتاعهم. يعني هي تبقى لفه خفيفه حلوه يعني لو حد انترستد يعني. بس دي كانت القصه، لو حد انترستد يعني يجي ياخد لفه. يلا نكمل قصتنا واقول لك ليه بقى روتردام بقى اسمها روتردام. تعالوا نتمشى كده من تحت في كنت هقع في نهر هنا اسمه روتا. روتا ده اسم مشهور يعني، ايفن حتى رئيس الوزراء اللي قبل اللي موجود دلوقتي اللي هو الاسبق، هو دلوقتي رئيس حلف الناتو، اسمه مارك روتا. فروتا دي يعني زي ما تقول حاجه عندهم مشهوره. المهم في نهر اسمه روتا. نهر روتا ده كان يعتبر واخد المدينه دي كلها. فراحوا عاملين ايه؟ راحوا جايين حاطين سد، وسد زي ما احنا قلنا الفيديو اللي فات برضه لو انت شفته اسمه دام. دام معناها سد. فراحوا عاملين سد حوالين النهر ونشفوه، وراحوا بانيين مكان النهر ده. يعني هم بيخترعوا اماكن او مدن مش موجوده اصلا. هم راحوا جايين محوطين بالميه، نشفوا الميه دي كلها وراحوا بانيين روتردام. فروتردام دي كلها تحت الميه اصلا، او تقريبا هولندا كلها اسمها يعني نيدرلاند، معناها ان البلاد المنخفضه او اللي تحت الميه. ليه؟ لان هم بيعملوا كل تقريبا، ودلوقتي بيعملوا كده في مدن على البحر فوق، بيحجزوا الميه ويروحوا جايين منشفين الحته اللي هم حجزوها دول، ويفضلوا يصينوا بقى او يعملوا صيانات للسدود دي على طول اول باول، ما بيسيبوش السد يعني. فالسد يفضل صيانته شغاله. ومن هنا جت اسم روتردام، اللي هو احنا نشفنا النهر روتا وعملنا عليه سد فبقى روتردام. فهي الاسم جاي من هنا. وده ان ده اللي يدل على ان الهولنديين يعني ما بيهزروش. هم عندهم يعني عشان عندهم مشكله في المساحات او الارض بتاعتهم صغيره شويه، فبداوا ان هم يفكروا ازاي يجيبوا مساحات جديده، لدرجه ان هم نشفوا الانهار ونشفوا البحار علشان خاطر يبنوا عليها مدن جديده. فانت المكان اللي احنا اوريدي عليه ده، والعماير اللي انت شايفها دي كلها، يعني العمارات دي كلها اصلا مبنيه على مكان كان الاول ميه، هم نشفوه وبنوا. فتلاقي ده كله المفروض اصلا ما كانش يبقى موجود، كان ده كله يبقى نهر. فهم استخدموه عشان خاطر يجيبوا مساحات جديده، ومساحه مش صغيره. يعني احنا بنتكلم روتردام كبيره، تاني اكبر مدينه في هولندا، فيعني مساحات مش صغيره خالص. متخيل هم وصلوا لحد فين؟ عشان كده معتزين جدا بنفسهم وبيحبوا جدا ان هم يعني الهولندي كده عنده عزه نفس كده حلوه. ليه؟ لان هم بيقول لك احنا بنعمل الحاجه من العدم، الحاجه ما كانتش موجوده واحنا اللي عملناها. سبحان الله، يعني ربنا هو الوحيد اللي قادر يعمل كل حاجه، ولكن هم عندهم الاعتقاد ده اللي هو احنا بنعمل اللي احنا عايزينه. فيعني بس بصراحه شابوه ليهم، هم ما وقفوش عند مشكله السكن وقال لك نقطع مثلا شجر، لان هم عندهم نسبه الخضار كبيره ونسبه الطبيعه كبيره وغابات كتير. فهم قال لك لا، مش هنقطع ده، احنا مش هنقطع علشان خاطر نطلع مدن جديده، احنا هننشف الميه كده كده هتيجي تاني. يعني هو دخلوها بقى اكيد في مواسير او حاجه عشان يستفيدوا منها في الشرب، وفي نفس الوقت خدوا مساحات جديده. فيعني شابوه. بس كده، دي كانت قصه اسم روتردام. الاسم جه منين؟ يلا بينا نكمل الحكايه. لو شايف هناك كده في تاكسي اصفر. التاكسي ده اللي هو انت بتركبه وبياخد بيك لفه في المينا، جوه في المينا بقى كلها. يعني انا بحب امشي بصراحه، ما بحبش ان انا اركب، بس يعني انت يعني انترستد تيجي تاخد تاكسي وتتمشى في المينا هيبقى حلو. زي ما قلنا ده المينا القديم. تعالوا كده ننزل جوه المينا تاني كده ونحاول نشوف الطريق ده هيودينا على فين. انا ما اعرفش، بس خلينا نجرب. اللي احنا ماشيين عليها دي سفينه مركونه عليها الرافعات دي. انت كده قربت من الميه خالص. بص بقى يا سيدي،
ده هيوصلك لفين؟ ده هيوصلك ان انت بقيت جوه الميه حرفيا. ده التاكسي، ده اعتقد ده طريق التاكسي، الناس اللي كانت راكبه التاكسي ونازلين من هنا. خلينا نرجع احسن. اوقف عندك لحظه واحده. انت عملت لايك، عملت كومنت ليا وقلت لي عايز المدينه الثانيه فين؟ لا، انزل اعمل دلوقتي وبعد كده نكمل الفيديو يا عم. يا عم بقول لك كل مره هقعد اقول لك كده، افكرك اقول لك اعمل لي لايك وكومنت يعني، والسبسكرايب هتلاقي في زرار احمر دوس عليه عشان خاطر كل ما ينزل فيديو جديد تشوفه. يلا نكمل الفيديو. انا اقول لك على حاجه، وانا ماشي كده في الشارع لقيت متحف يعني جنب المينا كده، لقيت متحف كده صغير مفتوح، فقلت اوريه لك. حاجه شكلها جميل قوي. دي قصته، تعال احكي لك القصه بتاعته. ده الكلام المكتوب. دي الصورة دي بتقول لك ان ده اول صورة لما عملوا الرافعة، اللي هو الرافعات اللي هي دي تقريبا، هي دي كانت اول صورة ليهم. بيقول لك هي كان بتشيل ايه وقتها، حتى حاطين جذع شجرة كبير شوية. الصورة دي كانت بتقول لك ان هي مثلا كانت بتشيل لحد 10,000 كيلو جرام تقريبا، كيلو جرام. كانت بتستخدم في نورماندي في فرنسا. يعني الرافعه ديت كانت بتستخدم في نورماندي في فرنسا تقريبا. بيعود تاريخها لسنه 1475 وتركبت في ديفندر، اعتقد دي اسم مدينه، سنه 1844. دي كانت بتتعمل عشان خاطر انتوا فاهمين الرافعات بتعمل ايه. ده زي متحف كده بيقول لك الرافعات اللي موجوده هنا. هاي سي باي باي باي. فدي الرافعات دي يعني، بص دي كانت واحدة منهم، دي كانت أول واحدة. بعد كده اتطورت وبقت اللي ورا دي اللي هي الكبيرة دي، ودي تقريبا بتبقى أجزائها من جوه. بعد كده اتطورت وبقت دي كلها تقريبا دي الحاجة اللي كانت بتشيلها. الله مش فاهم، بس يعني عامة أنا حبيت أشارككم معايا الشكل الجميل ده، وأنا ماشي بالصدفة لقيته. يعني روتردام زي ما نقول كده متحف مفتوح، أي حد يقدر يجي ويلف كده من غير تيكت ومن غير حاجة. ايفن ده الرافعه دي برضه دي برضه واحده من الرافعات. فهو تقريبا بيحكي هنا في المينا يعني في جنب المينا القديم كده ايه قصه الرافعات دي وجت منين، اللي كانت بتشيل البوكسات. بعد كده يعني الاول اتعملت كانت بتشيل لحد 10,000 كيلو، واكيد بقى اتطورت وبقت اكتر. كانت حاجه خفيفه كده لطيفه، قلت اشاركها معاكم. يعني وصلنا عند مكان حلو قوي قوي قوي. انا هلف الكاميرا دلوقتي وبتاكد ان اللي انت هتشوفه ده حقيقي، مش خدعه بصريه مثلا او حاجه. لا، اللي انت هتشوفه ده حاجه حقيقيه والناس عايشه جواها. تيجي نشوف مع بعض، يلا بينا. بص كده، دي بيوت الناس عايشه جواها. ما تفتكرش ان دي مثلا خدعه بصريه هم عاملينها كده، لا. البيوت دي المكعبه دي اسمها البيوت المكعبه، كيوب هاوسز. دي الناس عايشه جوه. انا مش فاهم ازاي، مش فاهم العفش بيتحط ازاي، محتاج ادخل. بس للاسف كان في بيت مفتوح، فالنهارده اجازه ما مش مفتوح للاسف. يعني لو اعرف كده ممكن اجي في يوم تاني اصورهم مخصوص، ان شكلها رهيب. انا عايز اعرف الناس اللي بتبقى عايشه جوه دي عايشه ازاي، والعفش بيتحط ازاي، والتقسيمه من جوه عامله ازاي. يعني بص لما تيجي تتفرج كده انت للحظه كده مش فاهم هو ده ايه. ودي حقيقه، دي يعني دي مش خدعه بصريه، لا دي ناس عايشه جوه فعلا والعفش جوه. تعالى احكي لك قصه البيت ده. المهندس بقى اللي عمل البيوت دي كان جات له فكره كده في دماغه، انا عايز اعمل قريه جوه المدينه. فلما سالوه هتعمل ازاي قريه جوه المدينه، قعد يفكر قريه جوه المدينه مش هينفع. فبدا يفكر القريه دي بيكون فيها ايه، بيكون فيها شجر. خلاص هناخد فكره جذع الشجر ونعملها. وبعدين كده راح مخليها مايله بنسبه 45 درجه، فطلع الشكل المبهر اللي قدامك ده. انا كنت عايز اعرف الراجل ده بيفكر في ايه وهو بيعمل البيت ده. يعني حاجه رهيبه، وانا لحد دلوقتي مش متخيل ازاي العفش بيبقى جوه، ازاي في السراير بتتحط والناس بتنام بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. يعني خلينا اوريها لكم تاني. البيوت مكعبه حرفيا، بيوت مكعبه، والمكعب بقى على يعني على وشه، يا ريته مكعب عادي، لا ده حاجه غريبه والله. وفعلا اول مره ما تشوفها تحس ان انت شايف مثلا حاجه خدعه بصريه، حاجه مش مظبوطه. ولكن لا، دي حقيقه، في ناس عايشه جوه. يعني انا شايف حد بيتمشى جوه هناك، بس يعني ازاي؟ بس ماشي. يعني دي عبقريه الهولنديين بقى. يعني الهولنديين بصراحه في المساحات في المعمار جبارين بجد. يعني ده كان واحد من ضمن الحاجات اللي انا شفتها وانا ماشي، لا كان لازم تشوفوها معايا. خلينا نقرب اكتر ونشوف البيوت المكعبه دي بتبقى عامله ازاي. طيب يا جماعه، طيب المتحف طلع شغال مفتوح، ممكن نطلع ناخد لفه. بص البيوت من جوه عامله ازاي. طيب يا جماعه انا كنت غلطان دلوقتي، طلع ان المتحف شغال. خلينا نخش ناخد لفه جوه ونشوف كده ايه الدنيا فيه عامله ازاي. يلا بينا. متحف رقم 70، خلينا نشوف. بصوا البيوت من جوه عامله ازاي، قريبه ازاي. البيت ده بيت المكعب ده يا جماعه للشراء، لو حد عايز يشتري يجي توكوب دي يعني يشتري. طيب يا جماعه زي ما قلت لكم كده، هنطلع نشوف دلوقتي البيت من جوه ده عامل ازاي. الحمد لله المتحف طلع شغال، انا كنت غلطان ما قلت ان هو مش شغال. بس يلا خلينا نشوف. بص السلم عامل ازاي، السلم ضيق قوي بس ماشي. التيكت ب3.5. بص السلالم
الواحد يجي له تنفس هنا لو واحد نص السلالم ضيقه قوي ولفه بشكل يعني عمودي، واقفه بشكل عمودي مش احسن حاجه بس ماشي. خلينا نشوف. كيف انا طالع. هلو. Hello, you can pay here, please. I can pay ticket here. Yes. Yeah, sure. Can I photo? Yep. Yes, thank you. Where you from? خبته. Okay. Ah. Assalamu alaikum. عليكم السلام. From where? Shukran. شكرا. تحكي عربي شوي. Okay. You speak Arabic a bit. Well, I know only a few words now. Oh, okay, but you are Dutch, right? I'm Dutch here. Yeah. Ik sprak Nederland beetje. Okay. Okay. Ik loop naar boven, nog 2 verdiepingen. اوكي. ده شكل البيت من جوه. الله اكبر الله اعظم. ده شكل البيت من جوه ان شاء الله. بص ضيق قوي. يعني هنا واحد يقعد، انا كده قاعد بتفرج على التلفزيون. يعني ده التلفزيون وانا قاعد بتفرج على التلفزيون. جميل. هنطلع الدور اللي فوق. يعني دي بتبقى زي الصاله كده، الواحد بيبقى قاعد فيها يتفرج على التي في يروق على حاله. وهنا مطبخ. اوه واو. بص المطبخ، لا ومطبخ كبير والله يا جماعه. يعني انا هقول لكم شويه تفاصيل كده عرفتها برضو. بص المطبخ كبير، يعني الواحد ده اندكشن كمان. على الرايق رخام. تيجي تقعد تاكل هنا، دي زي الدايننج تيبل او السفره، واحد يجي يقعد ياكل هنا. وده المطبخ. تعالى نطلع فوق تاني. السلالم دي تعبتني والله. هلو. ده هنا بقى ده ايه ده يجيب لي تنفس. انا كده تخيلت الناس اللي هنا عايشين عاملين ازاي. يعني تيجي تدخل هنا كده تبقى الواحد قاعد باصص على الشارع بالشكل ده. خلي بالك انا كده تاني جسمي. ده زي مكتبه، زي مكتبه كده واحد قاعدين فيها، وهنا مكان تشتغل فيه. بعد كده تدخل جوه. ده سرير، يعني الاوضتين داخلين على بعض. يعني هنا مكان تنام. بص النومه عامله ازاي. ده الدولاب، حد عنده دولاب. انا السيد. هلو. اعمل لايك يا عم، ما تعملش ليه لحد دلوقتي؟ استنى اقلع لك النضاره. بتعمل لايك. خلينا نشوف ده ايه. لا ده بيطل على السلم. يعني لو جينا بصينا هنا كده، ده بيبص على السلم كده. اعتقد مفيش حاجه. طيب نطلع تاني فوق. ده 3 ادوار، يعني البيت بيكون 3 ادوار. هلو. هنا واحد ممكن يجي يقعد هنا. بس لو خلينا نطلع، ده زي زولدر كده بنسموها في الهولندي زولدر او عليه كده، اللي هو حاجه كده الواحد يبقى قاعد فيها فوق في السقف. تعال نبص كده الشارع هنا عامل ازاي. واحد قاعد كده شايف الشارع، في شمس هنا. دي شكل البيوت من جوه. بص ده مكعب حرفيا. بص انا قاعد عامل ازاي. بس القعده طلع الكاميرا لحد فوق كده، الكاميرا اصلا خابطه في السقف. انتوا مش متخيلين مثلا واحد قاعد كده خلاص هو نايم اصلا. يعني انا كده قاعد بس قاعد جسمي لورا عشان خاطر ميل المبنى نفسه. انتوا شايفين؟ لا بصراحه جميل. انا عرفت ليه هنا. تعال اديكم شويه معلومات عنه برضه. سالت واحد لقيته مغربي تحت، يعني بيتكلم عربي، اداني شويه معلومات. هنا واقف زي الامن هنا. البيت دي اتعملت سنه 1940. زي ما قلت لكم هو كانوا عايزين يعملوا بيوت اجتماعيه زي للناس اللي هم ما عندهمش دخل. فمن هنا جت الفكره، عايزين يستفيدوا مساحه وفي نفس الوقت زي عايزين يعملوها زي قريه جوه المدينه، ومفيش مساحه كفايه. فبداوا يفكروا في البيوت تبقى بالشكل ده. مساحه البيت الواحد الثلاث ادوار دول 100 متر. يعني انت متخيل الرقم 100 متر 3 ادوار. اول دور في المطبخ، ثاني دور النوم، مكتب تشتغل، ثالث دور زي ما انت شايف كده قاعده الناس ممكن تحط كمان فيها سرير كمان. فجميل، شكله حلو. ده حاليا معمول لمباني اجتماعيه او كان مباني اجتماعيه، ما اعرفش دلوقتي ايه. دلوقتي في واحد معروض للبيع دلوقتي، لو حد عايز يجي يشتري يجي يشتري. بس دي مباني كانت معموله مباني اجتماعيه الناس اللي هي ما عندهاش دخل، اتعملت لهم بالشكل ده. بعد كده اتعملت بقى زي بقى نظام متحف، واكيد بقت اغلى لان هي بقت تشد السياحه اكتر. فكانت فكره حلوه، وفكره جابت بعد كده فلوس كتير. فيعني تجربه لذيذه. الواحد لو جاي اول مره يعني يجربها، يدخل جوه البيت كده ويمشي بميل شويه كده وتحس ان بص السقف عامل ازاي. انا كده قاعد شايف اللي في الشارع. لا انا اوريدي مش شايف اللي في الشارع، انا شايف اللي قصادي. بس لو انا عملت كده انا شايف الشارع وقاعد بميل. وهنا كذلك، يعني انا برضو نفس النظام. اوبا ينقف. خليني اوريها لكم من هنا عامله ازاي. بص من جوه عامله ازاي، تحس ان كلها داخله ببعض.
يعني كلها داخله في بعض، عامله برضه شكل مثلث كده، مثلثات كده، سمبوكسات كده في بعضها، فحلوه قوي. الشباك ده بيترفع على فكره، ده ممكن يتفتح تقفل، بس انا مش هلعب حاجه عشان ما يبصش يقول لك ادفع، في حد بيصور. بص بقى من بره هنا، ده يعتبر المنظر الوحيد اللي جايب الشارع. بص البيوت اللي قدامنا كده. تعالى ننزل. نزلنا. دي برضه واحد ممكن يستفيد منها والله، يعني كقعدة ممكن واحد يستفيد منها. هنا احنا جينا هنا اوريدي. سوري. بس احنا جينا هنا اوريدي، خلاص يلا ننزل نكمل بقى النزول. السلم المتعب قوي ده، وحشة قوي في الطلوع وفي النزول، وحشة قوي. الدنيا زحمت خالص. يلا ننزل، الحمد لله ان احنا صورنا قبل الزحمه. تعالى اصورها لكم تاني من بره وبعد كده نقول باي باي للبيوت المكعبه. تعالى اديكم بقى شويه معلومات لسه عارفها عن البيوت دي. البيت ده اتعمل كان في الثمانينات، البيت ثمنه 42,000 يورو. البيت ده 100 متر. كان عايز يعمل حاجه للاجتماعيين، ان هو الناس اللي مش معاها فلوس قوي، فبيت تشتريه المكان ده وفي السنتر كان ب 42,000 يورو. حاليا البيت ده، انا كنت قلت لكم في بيت هنا للبيع لو حد عايز يشتري، البيت ده بنص مليون يورو. متخيلين الفرق؟ كاستثمار وكسياحه عملها للناس، وبيت انت ساكن في وسط المدينه بالظبط. فكان اللي عمل الفكره دي عبقري. نفس المكان بقى يا جماعه، انا لسه عارف معلومه حلوه قوي. شايفين المبنى الثاني اللي قدامنا ده؟ المبنى ده شايفين الراس من فوق عامله ازاي والشبابيك دي عامله ازاي؟ هنا المبنى ده نفس المهندس اللي عمل الفكره دي عمل نفس المبنى ده على شكل ايه بقى؟ تخيل قلم رصاص، راسه لفوق اللي هو الرصاص اللي فوق دوت، والشبابيك كلها مقلوبه، الشبابيك لتحت. ليه؟ علشان خاطر يديك الايحاء. ومن بره هنصورها تاني من بره هتشوف المبنى كله كامل من بره عامل ازاي. وحاطط الالوان بتاعت الشبابيك احمر فاصفر زي الاقلام الرصاص القديمه بتاعت زمان، فعشان خاطر اللي يحسها يحس ان هي فعلا قلم رصاص اللي هو القديم. المبنى ده مبني في الاربعينات في الثمانينات، وشكله رهيب رهيب رهيب. دي كانت تجربتنا داخل البيوت المكعبه من جوه. تعالوا بقى نروح لمكان جديد. بص بقى المبنى ده من بره، ده اللي انا كنت بقول لك عليه، شبه القلم الرصاص بالظبط. دي كانت فكرته فوق خالص، القمه دي اللي هي سن القلم، تنزل بقى تحت كده هتحس واخد فعلا شبه القلم الرصاص. فكره القلم الرصاص دي كانت قويه قوي، كل ما نبعد كل ما هيبان اكتر. انا هطلعها لكم اكتر مني، بس انا لازم اطلع معاه. ماشي، دلوقتي بقى هنروح نتغدى. انا اخرت الغدا حبه حلوين قوي، لان انا اكتشفت شويه معلومات كان لازم اشاركها معاكم اللي انا قلتها في الفيديو دي. وبعدين اكتشفت مع موضوع القلم الرصاص ده، قابلت واحد مغربي الله يبارك له، قعد يشرح لي بقى واداني فكره القلم الرصاص وجت منين والراجل كان عامل ازاي، وقال لي على الاسعار والكلام ده، وقال لي عايز تشتري قول لي وانا اجيب لك. قلت له لا، بس لو حد عايز يقول لي وانا هبعته لكم الرقم. بس بصراحه المبنى من هنا عامل ازاي؟ خرافي، شكله هنا باين اكتر. وبعدين بص هنا في مباني تانية شكلها عامل ازاي كلها. نختم بقى او ندخل نتغدى بقى فين؟ في المكان ده. المكان ده اسمه الماركت هال. الماركت هال ده زي سوق كبير كده، في جميع تقريبا انواع الاكل. تعالوا نخش كده نشوف اللي فيه ونشوف هناكل ايه. ادعوا لنا نلاقوا حاجه حلوه تكون حلال طبعا. هو الراجل رشح لي مطعم سمك، انا مش عارف دماغي هتروح للسمك ولا لا، بس هدخل اشوف جايز الريحه تجيبني يعني. تعالوا اوريكم بقى الدنيا هنا عامله ازاي. ده في ريحه سمك فعلا. ده ايه؟ خلينا نمشي يمين شمال. ربنا الناس يعني الرسول قال تيمنوا، فانا تيمن ان شاء الله. تعالوا ندخل من هنا. ريحه السمك فعلا جباره. ده سوفونيرز، حد عايز يجيب سوفونير. ويويو ده تقريبا عصاير ايس كريم حلال. ماشي، ده سمك. خلينا نشوف. هنا بقلاوه، دي مخبوزات، ده جبن. حد عايز يدوق جبنه؟ احنا عايزين ندوق. تعال ندوق كده واحده. مفيش. تعال ندوق دي. بحب ادوق الجبنه قوي، بحب امشي ادوق جبنه. طعم فيها لبن معيز، عارفه؟ دي جبنه معيز بس حلوه. ده تقريبا مطعم تركي، الاكل ده تركي، اسعاره شويه غاليه بس ماشي. الناحيه الثانيه هنا تقريبا سمك اعتقد. دي كاندي للاطفال كلها حلال يعني. لو بصيت هنا تقريبا مغاربه، لا هنا في حلال يعني. عشان ساعات الكاندي هنا بيحطوا فيها نسبة كحول أو حاجة، فخلوا بالكم لو حد بيشتري يعني. لا جميل. ده مطعم ايه؟ ده صيني تقريبا. ده صيني قوي، ده باين انه صيني قوي. تركي.
والله يعني الماركت هل ده شكله فيه حاجات حلوه، شكلنا يعني هنلف كده لفه، بعد كده نقرر ناكل ايه. رضا المغربي كان رشح لي الاندلس، قال لي روح الاندلس واطلب من هناك اي سندوتشه. عندنا احنا سندوتش، هم بيقولوا سندوتشه. اطلب من اي سندوتش هنا يعجبك يعني، بيقول لي اسعاره حلوه وفي المتناول وطعمه جميل. فتعالوا نشوف كده ايه اللي عنده. غالبا هناخد زلمه، انا بحب السلمون عامه، فممكن ناخد زلم. ده اكتوبوس، سلطات. طيب انا هاكل وارجع لكم تاني. انا ما بحبش اصور الاكل ده دلوقتي، يعني في فيديو للاكل هيبقى لوحده عن الاكل فمش هحرقه، بس خليني اروح اكل وارجع لكم تاني. طيب الحمد لله اكلنا وروقنا على حالنا. سندوتش سلمون يستاهل بصراحه. تعالوا بقى ايه نروح لاخر مكان نختم من هناك ونشوفه مع بعض. بص يا سيدي، المكان ده كان عباره عن زي مكان كده مهجور محدش بيستخدمه وفي زباله الله اعلم، بس ده اللي اتشرح لي يعني او اللي انا فهمته. فكره المكان جت منين؟ ان هم راحوا مفضيينه كله خالص، وراحوا بعد كده عاملين فيه البحيره دي اللي انت هتشوفها، وحطوا فيها مولدات للامواج عشان الاطفال او الناس حتى الكبار ينزلوا يلعبوا في الموج. تعالوا اوريه لكم، مكان جميل قوي. فدي كانت فكرته، هو كان مكان مهجور، خدوه راحوا جايين مظبطينه، عملوا فيه امواج صناعيه وصلوه بميه، فبقى اي حد يجي عايز يلعب ينزل يعيش بقى هنا. بص يا عم شوف الشمس بس ظلمه هنا. تعال نروح الناحيه الثانيه، تلاقي في حد حتى هناك بيلعب. تعال نطلع من هناك، نحاول نجيب مكان فيه ظل عشان شويه عشان نعرف يطلع معانا. هاي السلام عليكم. دي كانت فكره المكان ببساطه، ممكن تيجي تقعد هنا والناس بتقعد تنزل تعوم براحتها. فهي كانت فكرته ان هم بيعملوا امواج صناعيه، تلاقي في حتى راجل هو بيعوم، بعد كده شويه مره واحده تلاقي في موجه جت راحت تبقى عاليه قوي، فهم يبداوا يتعاملوا كانهم في البحر بقى امواج وكده. فهذه كانت فكرته بصراحه يعني، بس اكتيفيتي حلوه ممكن حد يجي يجربها، بس طبعا هيحتاج بدله غطس اكيد. بس الناس كتير اصلا من هناك هنا تقدر تأجر. انا ما بعرفش اعوم يعني قوي فمش هعمل كده، بس من هناك هنا تقدر تأجر بدله السباحه دي اللي هم لابسينها واللي هو اللوح. وبعد كده تعالى نشوف بقى اول موجه هتيجي ونصورها مع بعض. ده اللي انا كنت بقول لكم عليه. بص هيخبط اهو، هيخبط. خبط. انا مستني الموجه اللي جايه بقى. ما اعتقدش ان المكان غويط، لان قدام هناك هنا كده يعني انا شايف ان في يعني زي الموجه لما بتطلع، فما اعتقدش ان هو غويط يعني. لو في واحد واقف اعتقد ان هو هيبقى تمام يعني. بس خلينا نشوف الموجه اللي جايه. ايوه جت اهي، الموجه جت اهي، الموجه جت اهي. بص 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 بص. اوه بص التاني. يخبط اهو. الموجة التالتة جت بس ما حدش استقبلها. الأمواج دي كلها تبقى صناعية بس. اوف هيخبطوا. الأمواج دي تبقى صناعية بس عشان خاطر ايه يتدربوا فيها يلعبوا فيها براحتهم يعني. أطفال ممكن تنزل أعتقد يعني عادي. من ضمن المشي برضو وانا بتمشى لقيت المبنى الجميل ده. المكان ده على زي قنال كده، الناس قاعدة. بص المبنى ده مبنى جميل كده، الناس قاعدة قدامه. يعني في واحد هناك بيقرأ كتاب، تمثال كده واحد بيقرأ كتاب. تعال نشوفه، بيدل على العلم تقريبا ان هو الناس تقرأ وتعلم والكلام ده كله. خلينا نلف ونروح نشوفه من على قرب. ده المبنى من قريب شكله جميل قوي. نقرأ اي معلومات عنه كده ونعرف ده ايه. بيقول لك يا سيدي المبنى ده هو الكنيسة الكبرى او كنيسة القديس لورانس. ده اتبنى سنة 1449 وهو البناء الوحيد المتبقي من العصور الوسطى في روتردام. كان مبني بشكل خشبي وبعد كده تم بناؤه بشكله الحالي دلوقتي سنة 1648. وخلال قصف روتردام اللي هو اللي اتدمر فيه المدينة كلها، اتضرر المبنى دوت، اتضرر البرج بتاع المبنى ده خلال ساعة ما كانت ألمانيا بتقصف روتردام. اتضرر المبنى ده، وبعد ما اتضرر بس مش كله، اتضرر البرج بتاعه بس وما وقعش. هي فكرة المبنى ده كان اسمه الكنيسة الكبرى أو كنيسة القديس لورانس. المبنى ده هو الوحيد المتبقي من الهدم أو من القصف اللي حصل على روتردام والمدينة اللي اتدمرت من ساعة ما ألمانيا ضربتهم. ساعة ما ألمانيا ضربتهم هو اتضرر بس البرج بتاعه، البرج الكبير اللي فوق. بعد كده رجعوا رمموه تاني وبقى بشكله الحالي دلوقتي. بس نهاية جولتنا بقى واحنا مروحين كده هنبص بصة على الحاجات الأماكن اللي احنا ما دخلناهاش ونشوف الدنيا هناك فيها ايه. في اول الفيديو انا قلت لكم ان في مكان زي تحت كده واحنا راجعين هنعدي منه، فتعالوا ننزل نشوف ايه الدنيا تحت. برضه محلات براندات.
عندك بشوفك قاعد تصور على كيفك؟ القناة اه يوتيوب. عايز تطلع معايا؟ ازيك؟ ايوه اسمك ايه؟ ايوه طيب استنى بقى ايه؟ يلا ازيك؟ كويس. عاملة ايه؟ منين؟ سوريا. سوريا، أحسن ناس سوريا. اسمك؟ الحمد لله. ادم سليمان. اسمك ايه؟ ادم سليمان. أدهم. كيفك؟ الحمد لله خير. الحمد لله. اخوات صح؟ ايوه عايشين هنا في روتردام؟ ايوه. فين؟ هوتيل. فندق هون قريب. ايوه يعني انتوا سياحة ولا لا ساكنين هنا؟ مستقرين. مستقرين هون. أيوة. طب أحسن ناس بتوع أهل سوريا. سلم بقى جينا عليك. هون جديد. أنت جديد هنا؟ ايوه ايوه. سلام. صار 10 ايام. 10 أيام بس. يعني شغل ولا يعني والدك شغال؟ لا عشان مستقبل صراحة. عشان مستقبل. ربنا يوفقكم إن شاء الله. أحلى تحية لأهل سوريا يا جماعة. أدهم وآية. أهل وآية. آدم. ايوه آدم وآية. صح؟ ايوه. اعملوا كده. يلا باي. ماشي. مع السلامة. دي معظمها هتلاقي كلها دي براندات بقى. يعني لو انت ماشي زي فوق خلي بالك ده كله السنتر اصلا. السنتر بتاع روتردام عملاق. السنتر بتاع روتردام عملاق. انا ما كنتش متوقع ان هو يكون كبير بالشكل ده. لا بجد انا انبهرت. يعني ده احنا ده بعيد. يعني احنا شفنا احنا مشينا قد ايه تقريبا كتير. انا ماشي عدى ساعة وشوية ماشي بس عشان اجيب اخر السنتر يعني. وماشي بمد مش ماشي اللي هو ماشي خفيف. يعني انا بعد ما خلصت تصوير ماشي بلف كده فلقيته ما بيخلصش وطويل وكبير. بس يلا هي والله كانت فرصة حلوة. واحد جاي ياخد فكرة. لا روتردام جميلة. ان شاء الله نيجيها تاني وتالت ورابع. الفيديو اللي جاي بقى ان شاء الله هيكون المدينة من اختياركم انتوا اللي اختاروا المدينة. ان شاء الله نروح نصور فيها. انا قلت الفيديو ده من اختياري وكان اختياري وقع على روتردام. فان شاء الله الفيديو اللي جاي فانتوا اختاروا مدينه في هولندا نصور فيها. لو محدش اختار هضطر انا اختار برضه. والله يا جماعه الواحد يعني انا عشان بحب اسافر الاول ما كنتش بصور فما جت في دماغي فكره التصوير دي. بصراحه الواحد اتبسط اكتر في متعه اكبر. ليه؟ لان انا في الاول لما كنت بصور قصدي لما كنت بتفسح كنت بس ببين بمشي بلف اشوف الحاجات وبتاع واروح. حاليا لا دلوقتي انا بقيت بركز في كل حاجه عشان انا عايز اطلع احسن حاجه للي بيشوف. فكتر التركيز بقى يجيب لي حاجات اصلا بروح اماكن انا ما كنتش لو انا جاي لوحدي مثلا ما كنتش هيجي في دماغي. لما بقيت الف كده وانا بصور بقيت بدور على التفاصيل اللي ممكن ما تبانش او ممكن انا ما كنتش مهتم بيها في الاول. بقيت بحاول اطلع التفاصيل دي لمجرد بس ان انا عايز اوريكم حاجه حلوه. عايزكم تحسوا فعلا ان انتوا ماشيين معايا كده وشايفين الدنيا معايا ومش بس الموضوع يعني واحد ماشي بيصور في الشارع وخلاص. بقيت بركز اكتر على التفاصيل. وبعدين انا لما قعدت من شويه كنت بدور ايه الاماكن التانية اللي ممكن نزورها. بالصدفه ان احنا لقيتني زرت معظم الاماكن اللي ممكن تطلع في الفيديو عشان ما يبقاش برضه طويل وانا ما اعرفش. انا بس كنت بمشي واشوف وادور وامشي وخلاص. فيعني الحمد لله. فوض ان شاء الله في فيديو تاني ان شاء الله ناوي اعمله. هنزل اصور المساجد بس اللي هنا المساجد كتير قوي. واكبر مساجد موجوده في هولندا بتكون في روتردام. ومن هذا المكان الجميل سيداتي انساتي سادتي نكون وصلنا لنهايه فلوج النهارده. تنساش لايك شير سبسكرايب كومنت وقول لي المدينه الجايه انت عايزه تبقى فين وان شاء الله نروح. اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي على خير واتمنى تكونوا اتبسطتوا. شايفين الموجه؟ سلام.